مرحبا يا أحلى ناس، اليوم هحكي لكم عن 10 علامات جمال ما بتخطر على بالك، وإذا عندك منهم العلامة الأخيرة استعدي تندهشي قد ما رح تصدمي. أول علامة جمال هي الثقة بالنفس، لأنه مهما كان شكلك لما تثقي بحالك بتصيري نجمة بكل مكان. البساطة في الأسلوب، الجمال الحقيقي ما بده تكلف، أحياناً أقل هو أكثر. علامة الابتسامة الساحرة اللي بتخلي أي وجه يلمع وتفتح لك كل الأبواب. علامة العناية بالبشرة، مش لازم غالية بس منتظمة وصحيحة، بشرتك هي مرآتك. نظرة العين، العين بتتكلم أكثر من الكلام، لما تكون صادقة ودفية بتأسر القلوب. الطاقة الإيجابية، لما تملئ المكان بحيويتك الكل رح ينبهر فيكي. الاهتمام بالتفاصيل الصغيرة مثل ترتيب شعرك أو لون طلاء الأظافر، دي بتقول عنك كتير. علامة الأناقة الطبيعية، مش لازم تكوني عارض أزياء، بس تحبي نفسك وتعرفي تختاري اللي بتليق فيكي. الصداقة والطيبة، القلب الطيب بخلي جمالك يكبر وينور. وهلأ العلامة الأخيرة اللي إذا عندك منها صدقيني رح تغير حياتك، هي قدرتك على حب نفسك بكل عيوبك ونقائصك. الحب الحقيقي للجمال يبدأ من داخلك. قولوا لي بردود كم علامة من هال10 عندك، وهل في علامة بتتمنى تشتغل عليها؟ لا تنسوا اللايك والاشتراك عشان يوصلكم كل جديد.